نبى قصيدة الويفي الحربي. الويفي الحربي شايب في المدينة سووا معه مقابلة. ايه. وطلب منها المذيع انه يجي بقصيدة غزلية. قال انا رجال كبرت في سني ويمكن يقدون علي العرب وام العيال تنقد علي. قال ما انا مصورينك والتصوير جاري. ايه. قال وش تقول يا الويفي؟ قال انا اقول اللي بغيتي تقهرين المزايين. قليل هن انا صديقة الويفي. راعى الوفا والصدق والمنطق الزين في وقتي احسن من حسين الشريف. ايه. عمامتي مترين في عرض مترين، مو كبرها مثل الحاف القطيفي. اول حياتي في الغنم والبعارين، وذا الحين هم طوف برتبة عريفي. كدشت في الدنيا من الزين والشين، بغض النظر عن مستواي الوظيفي. احيانا تلقاني جليس السلاطين، واحيانا تلقاني بحيد الرصيفي. ايه بالله. وامشي مع العالم ولا ادري على وين، وامشي مع الدنيا على كيف كيفي، وعلى الوفاء وصد سدد الدين بالدين، وفي الصيف سني في قدوم الخريفي. ايه بالله. ونعودت للدين حنا اهل الدين، مثل الحذيفي مرماني حذيفي. سالم وغانم. وصح لسانك. وصح لسانك، صح لسان.